جبت احلى ثلاث الوان lip oil ورح نجربهم مع بعض. هذول ال Glow Reviver من e.l.f. Glimmer Finish. شايفين هذا الزهري وهذا الذهبي وهذا بيجي شوي برتقالي. رح نبلش مع الزهري، هذا Princess Cut. Wow، ال glow بسطل. عبالي اجرب البرتقالي، هذا Supernatural. Oh my God، natural. Okay، هذا nude برتقالي كمان. Wow، I love it. لمعتهم مبين انه لمعة shimmer بس في طريقة كثير حلوة. كمان جاي عبالي اجرب الذهبي كثير، درجة Citrine Gleam. ايش هذا الجمال؟ Oh my God، لا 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 لا، على الطبيعة. لا لا، مبين انه لمع ذهبي. شايفين؟ Oh my God، بسطل. حطيت معه من ال gloss تاعي مع Ofra. اذا بتحطوا gloss او حمرة وفوقيه وبتحطوا هذا او بتخلطوهم مع بعض، ببين الاشي wearable اكثر، يعني بتقدروا تحطوا في اليوم يوم عادي، احسن ما تطلعوا من البيت وشفافكم عليها ذهبي، مع انه هذا اشي wow، بس ليكو ما احلاه. كثير حبيت.